يا صباح الهنا، يا صباح السعادة، يا صباح الروقان على أحلى متابعين في الدنيا، متابعين يوميات دودو. إزيكم يا حبايبي؟ عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. عندك بقى يا قمر البسكوت ده، هنعمل منه اختراع، حاجة كده تحلية فظيعة تحفة ومش مكلفة خالص. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الكمية دي كلها من كام باكو من البسكوت دول؟ بصوا، طبعا البسكوت ده غني عن التعريف، بسكوت المدرسة اللي هو السادة. ولادنا بيجيبوه كده وبيقعدوا ينقلوه من هنا لهنا. انا بقى بجيبه بشيله وبحطه في علبة زي ما انتوا شايفين وبحوشه، اعمل لهم بقى وصفات منه تحفة بياكلوا صوابعهم وراه. زي ما انتوا شايفين كده، سميت بسم الله وصليت على الرسول عليه الصلاة والسلام، وابتديت جبت صينية ما فيهاش اي حاجة ولا مدهونة لا سمنة ولا زبدة، وكسرت عندي البسكوت يا قمر كده زي ما انت شايفاه، وحطيته عشوائي، وجبت كمان كاسات برضه نفس الطريقة أهو، 3 كاسات كده، وهاكسّر فيها البسكوت برضه عشوائي كده. وهنا استخدمت 8 بواكي من البسكوت، وهاجيب اللبانة بتاعتي وهاضيف فيها كيلو من الحليب أهو زي ما أنتم شايفين كده. كمان هاحلّي الحليب بتاعي أو اللبن بتاعي، هاضيف له 7 معالق من السكر، وعندي السكر تقدري تزوّديه وتقدري كمان تقلّليه، وعندي كمان معلقة ونُص من النشا. ودول باكوين من الكريم كراميل، عايزة البودر بتاعهم أهو، كلّه كده على قلب بعضه في اللبانة. ومعايا معلقة من النسكافيه، ما عندكيش نسكافيه يبقى معلقة من القهوة، ما عندكيش نسكافيه ولا قهوة ممكن تستغني عن الخطوة دي. وادّي تقليبة حلوة يا غالية ويالّا على البوتاجاز، على طول تقليب مستمر على نار وسط زي ما أنتم شايفين. واعملوا شير بقى مع أصدقائكم وحبايبكم، لإن الفيديو بجد يستاهل منكم لايك وكمان شير. هنقلب كويس جدًا، لو لقيتِ القوام معاكِ تقيل بتزوّدي كمان حبّة مَيّة أو حليب، أنا زوّدت حبّة مَيّة. وهيغلي معايا كده، وبعد كده هاضيف له نُص معلقة من الفانيليا السايلة، أو باكوين من الفانيليا عادي. وادّي تقليبة ويا غالية انزلي بقى بالخليط وهو ساخن كده في الكاسات. وكمان ولا هنضيف بقى لا زبدة ولا سمنة ولا هندخّل الفرن ولا أي حاجة، التحلية دي خطيرة جدًا حلوة لضيف الغفلة. ما عندكيش حاجة تعمليها للولاد تقدري تقومي، لو عندِك حبة لبن حتى لو نُص كيلو لبن ممكن تعملي به التحلية دي، خفيفة وعايزة أقول لِك مغذية جدًا للولاد، وكل اللي هياكلها بجد آآ هتعجبه جدًا. بإضافة بقى المعلقة من النسكافيه ده، عايزة أقول لِك بتودّي الطعم بتاع التحلية دي في حتة تانية، خطيرة. دخّلته بقى في التلاجة ممكن ياخد معاكِ لساعتين ل3، ولو مستعجلة عليه ممكن تدخّليه الفريزر وتطلّعيه بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. طبعًا إحنا كان معايا 3 كاسات، طبعًا جوزي جه من الشغل بعد ما عملت التحلية، كان عدّى عليها قولوا مثلًا نُص ساعة، ساعة إلا ربع، بالهنا والشفا، كان طلّع وكَل. وعندي الصينية برضه نفس النظام، هابتدي كده بالسكينة وهاجيب بالراحة خالص أهو، هاسلّكها من هنا ومن هنا كده، وهنجيب طبق ونقلب يا غالية واخبطي خبطتين عليها من فوق، هتنزل معاكِ وتبقى زي الفل. بُصّوا الجمال، بجد الجمال عدّى الكلام، حاجة كده وهم، ما خدتش مننا لا وقت ولا مجهود وكمان مش مكلفة خالص. البسكوت الولاد عايزة أقول لكم أوقات ما بيبقاش عايزين خالص ياكلوه، يعني عملنا زي إعادة تدوير كده للبسكوت. طب أنا ما عنديش بسكوت المدرسة وعايزة أعمل التحلية الجميلة بتاعتِك دي، عادي أي بسكوت سادة هاتيه واشتغلي بيه، هيبقى زي الفل. طب ما عنديش كريم كراميل، ممكن تستخدمي نشا على الحليب ويبقى معاكِ برضه أحلى تحلية، واعملي الخطوة هتبقى زي الفل. ما توقّفيش نفسِك على حاجة، وإن شاء الله ربنا يحسن ما بين إيديكم وتطلع معاكم تحفة. عايزة أقول لكم طعمها خيال، تاكلي منها كده المعلقة بيوديكِ في حتة تانية. بُصّوا، أنتم عارفين بقى الشتا وعايزين ناكل كده حاجات مسكّرة بالليل، والولاد بيذاكروا عايزين نقدّم لهم حاجة، أهو باورّيكم الكاس التالت اللي بالهنا والشفا جوزي كَلُه. بُصّوا الجمال، يا رب يا حبايبي تجرّبوا بقى التحلية النهارده بالبسكوت بتاع الولاد بتاع المدرسة، إن شاء الله هيعجبهم جدًا، هيلمّوا البسكوت بتاعهم وبتاع زمايلهم كمان ويقولوا لِك يا ماما اعملي لنا التحلية الجميلة دي، أهو. وممكن تعمليها في زي cupcake كده وياخدوها معاهم المدرسة.
ممكن تحطيهم كلّهم في صينية، وممكن كمان في كاسات أو في أطباق إزاز براحتك، أو في بولات صغيّرة براحتك برضه. وتقلبي البولة كده للولاد في الطبق على قدّهم، فهتعجبهم جدًا. كذا فكرة وكذا شكل وزي ما أنتِ حابة اعملي. بُصّوا ما شاء الله لا قوة إلا بالله، خطيرة. يا رب يا حبايبي الفيديو ينال إعجابكم، سلام عليكم.